هذا توحيد لله، توسلوا بهم، نادوهم. وأما موضوعنا نحن نقول نعم يستكثرون هؤلاء، جايبين مسجلين تسجيل للشيخ حسين الفهيد. الشيخ حسين الفهيد خطيب يعني منشد من أرق المنشدين في مدح النبي وأهل البيت عليهم السلام. ما أظن واحد سوي الذهن والمشاعر يسمعه إلا ويتأثر، لأنه يقول علي وجه رب الكون. هذا كفر، ويجيبون هذا وبعدين يجيبونه يقول يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي يا علي، شيعتك في شدة، الله يا علي. أقول يا علي، أنادي يا علي، أستغيث يا علي، أطلب منك، أتوسل بك يا علي، وكله من ربي، كله من ربي. أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. أنا منين أعرف علي بن أبي طالب؟ ربي قال لي، نبي قال لي. أإله مع الله. قال لي أنا ما أقبل إلا تصلي علي علي وياي، ما أقبل وحدي. هلا يا أمير المؤمنين، شيعتك في محنة في بلاء، وما عندنا ملجأ إلا أنت يا علي، ما عندنا غاث ونستغيث به إلا أنت يا علي، ما عندنا كهف نلتجئ له إلا أنت يا علي. لا تخيب عبيدك اللي جايينك، لا ترد عبيدك يا علي، لا ترد عبيدك يا علي، لا ترد عبيدك يا علي. ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. لنرى الآن، ويجيبوا لهم واحد شيخ، يا الله الله الله، خط جيد، صيح يا الله. اسم لصاحبه كل جلال، الله اسم لصاحبه كل كمال، الله اسم لصاحبه كل جمال، هو الاسم الذي تستجاب به الدعوات. هذا يقول هذا توحيد يا علي، هذا شرك. لا، يا الله بلا يا علي شرك. أإله مع الله، تعالى الله عما يشركون. فعندما تذكر عليا فقد ذكرت الله سبحانه وتعالى، لما لا؟ ويقول رسول الله صلى الله عليه وآله: أيها الناس، من أراد أن يطفئ غضب الله وأن يقبل الله عمله فلينظر إلى علي بن أبي طالب عليه السلام، فالنظر إليه يزيد في الإيمان. يمكن الإيمان الآن مو موجود ظاهريا، لكن مرقده الشريف موجود. واحد ينظر إلى مجسم أو إلى صورة لمرقد أمير المؤمنين عليه السلام، أيضا له من الأجر ما له من الأجر. ينظر إلى اسم علي بن أبي طالب عليه السلام، هذا يزيد في الإيمان، وهكذا وهلم جرا.